سالي لي زامي جيسبر زالي بيان. معكم عندنا بابي في تشانيل. الوغ اليوم فلوق جديد غادي نهضروا عليه على لا بريز دو ماس ما قل ودل. مي قبل من هادشي بغيت ندير ان سبيسيال ديديكاس لا تيم ديال لافريكان رايدرز. الوغ شنو هي هاد لا تيم؟ سي مجموعه ديال الدراري فيها المغاربه توانسه جزائريين ميم دي بلج اللي هما عايشين برا المغرب واللي بور لا دوزيام فوا كيجيو فيها المغرب اون موطو وكيديروا ان تور في جنوب في الصحراء المغربيه. وهذا العام هذا مشيت معاهم فريمون جيتي اغريابلمون سوربري وعجبني الحال بزاف بزاف بزاف. من المدن اللي شفنا بور لا بروميير فوا اللي كنمشي لدوك المدن المناظر زوينه بزاف اكوبي السفل. يعني الناس اللي بغاو يديروا شي كليبات ولا داكشي بلا ما تحلموا تمشيو لميامي ولا شي بلاصه موجود الخير عندنا حنايا هنايا في البلاد. لا كاليتي ديال الطرقان امبيكابل زعما الحمد لله البلاد ديالنا زايده للقدام. بلا ما نهضروا على لوسبيتاليتي ماروكان اللي معروفين بها. عجبني الحال. تلاقينا معنا جداد كو سوا مغاربه ولا دي زيترونجي. سيتي اون افونتور اللي عجبتني بزاف اي فيفمون العام الجاي. Alors merci beaucoup Hicham, Riyad, Bernard, Ardouane, Nabil et Abdel. Merci beaucoup الدراري et vivement العام الجاي ان شاء الله pour la 3e édition. et اخر حاجه هشام لافريكا توين حسن البيان جاهز. دابا نبداو في الموضوع ديالنا. الوغ اول نقطه بغيت نبدا بها هي انه ما كاينش احسن بروغرام دو بريز دو ماس، ما كاينش احسن بروغرام دو سيش، ما كاينش احسن بروغرام دونترينمون، ما كاينش احسن بروغرام ديال هادي، ما كاينش احسن جينر، ما كاينش احسن واي، ما كاينش احسن ما كاينش احسن ما كاينش احسن. ولا سامبل ريزون كو كل واحد فينا الى سبيسيفيك وعنده الخاصيات ديالو. ممكن نعني بالخاصيات هنايا يعني طول، وزن، العمر، الجنس ديال كل واحد ولد ولا بنت، المود دو في ديال كل واحد يعني كيفاش عايش. شي حنا كلشي كيف كيف، لا جينيتيك ديالنا ماشي كيف كيف. هادشي علاش هاد الاسئله هادو ديال عافاك عطينا احسن بروغرام ولا الا كتعرف احسن بروغرام ديال هادي ولا عطينا هادي ولا لقينا واحد البروغرام سور انترنت ديال واحد البطل فلان فلاني كيقول فيه بانه هو احسن بروغرام دو بريز دو ماس. داك البطل الا كيستعمل داك البروغرام راه خاص به هو. يعني هو الا فيه 190 و100 كيلو اي كيتريني يوميا ولا جينيتيك ديالو دايره هكاك سي كو جاي معاه هو شوز اللي ماشي سائر الناس دايرين بحالها. يعني ما كاينش ان بروغرام يونيفرسال اللي خدام للناس كاملين. من فوا غادي نفهموا هاد النقطه هادي يمكن لينا نزيدوا للقدام. شنو كنعنيو هنايا بلا بريز دو ماس؟ هي المرحله اللي كيدوز منها كو سوا لي زاتليت لي سبورتيف ولا الناس عامه باش كيزيدوا الوزن ديالهم، ولكن ماشي كيزيدوا غير هكاك، باش كيقلبوا انهم يزيدوا في لا ماس ميسكولير ديالهم. اهم طريقه باش توصل للهدف ديالك هي التغذيه. وهنا الحساب ساهل. الا بغيتي تزيد في الوزن ديالك كتدخل السعرات الحراريه اكثر من داكشي اللي كيحتاج للجسم ديالك. والعكس بالنسبه للمرحله ديال التنشيف لا سيش ميتابوليزم دو باز. انا متاكد انكم فايت لكم سمعتوا هذا لو تيرم هذا اللي هو كيعنيو به العدد ديال السعرات الحراريه اللي كيستهلك الجسم ديالك وانت في روبو، يعني ما كدير والو. راك فهمتيني؟ وباش تحسب هذا الميتابوليزم دو باز ساهل. كاينين دي زابليكاسيون سوا في التليفون بورطابل ولا تدخل سور جوجل ولا شي حاجه كومون كالكولي ميتابوليزم دو باز، كيعطيك واحد لي بارامتر كتعمرهم الطول ديالك، الوزن ديالك، الجنس ديالك ولد ولا بنت ولاج ديالك. هو مي كاين واحد الكالكول كيدار كيعطيك العدد ديال السعرات الحراريه اللي خاصك في النهار غير باش تعيش، يعني جالس ما كدير والو. الوغ ملي كتحسب هذا الميتابوليزم دو باز ديالك كيعطيك واحد العدد ديال السعرات الحراريه اللي عليه كتبازا باش كتصايب بروغرام دو بريز دو ماس ديالك. مثلا واحد فيه متر و 75 كيلو الميتابوليزم دو باز ديالو وخرج ليه مثلا 1800 كالوري. هذيك 1800 كالوري هي اللي الجسم ديالو كيحتاجها وهو في روبو، يعني يبدا كيزيد عليها كيتبازا وكيبدا غادي وكيزيد عليها. يعني كيعرف بانه هو مثلا في النهار ديالو خدام شي خدمه اللي يستهلك فيها بزاف الطاقه، كيخرج كيتحرك كيتمشى كيدير 1800 كالوري كيزيد عليها قدر داك العدد ديال السعرات الحراريه اللي كيستهلك هو في النهار وهو خدام مثلا 300 ولا 400 كالوري، كيزيدها على ديك 1800 يعني كتعطيه 2200 كالوري زياده على الا كان تيتريني كيدير لا سيونس ديال لونطرينمون ديالو. كيحاول انه عاوتاني يقدر ديك لا سيونس ديالو كيديرها مثلا كيستهلك فيها 300 ولا 400 كالوري، كيزيدها على داك الحساب اللي دار اي كيزيد شويه اكثر لي كالوري الا بغى باش يهز الوزن ديالو ويديروا اون بريز دو ماس. يعني هكا كيفاش الحساب كيدار. مي سينون كاينين دابا دي زابليكاسيون اللي غير كتدخل كتقول مثلا انني درت سيونس ديال بيك كتاف ولا معها واحد 10 دقائق ولا 20 دقيقه ديال الكارديو، هو كيدير لك الكالكول اللي خاصك وكيقول لك ها بشحال من السعره الحراريه خاصك تدخلها في النهار باش توصل تل وتل كيلو من هنا سيمانه ولا 15. العلم موجود. دونك فوالا
هادشي علاش كنوصي الناس انهم ما يحاولوش انهم يكوبيو بروغرام ديال بريز دو ماس ديال شي واحد شي اتليت ولا شي حاجه. يمكن لك تانسبيرا منه، تاخذ افكار ديال لي روبا اللي كيدير والطريقه اللي تحضر بها لي روبا ديالو، ولكن باش دير كوبي كولي لذاك البروغرام دو بريز دو ماس اللي كيدير راه ما غادي يصلح لك حتى شي حاجه، بور سامبل ريزون كو هو مبدل عليك، هو حاجه وانت حاجه. اي فوالا هادشي علاش بزاف ديال الاسئله ولا بزاف ديال الناس كنلقاهم كيصيفطوا لي دي ميساج: عدنان عطينا البروغرام دو بريز دو ماس ديالك، عطينا شنو كتاكل فادي، بشحال من غرام كدير فادي، بشحال من غرام كدير هادي. راه ماشي ما بغيتش نعطيكم، سي بور لا سامبل ريزون كو ما غادي ينفعك بحتى شي حاجه. هادشي علاش ما كنعطيش البروغرام، هذا هو السبب لا غير. الوغ النقطه اللي بغيت ندوز ليها هي بالنسبه لي غينر. الوغ هنا لي غينر عاوتاني كتلقى الاسئله شنو هو احسن غينر، شنو هو احسن غينر. بالنسبه لي ما كاينش احسن غينر وما كاينش احسن واي وما كاينش احسن هذا. علاش؟ حقاش الاغلبيه ديال لي لابوراتوار اللي كيصايبوا هاد لي غينر تقريبا عندهم لا ميم كومبوزيسيون ا 2 3 انغريديون بري اللي كيقول لك انا راني زدت فيه هادي وانا زدت فيه هادي، مي تقريبا نفس التركيبه، كربوهيدرات، بروتيين، شويه البي سي ا ولا شي حاجه وكيحضروا. هاد العام هذا غادي يخرج لك ميجا دوبل اكس ال غينر، العام الجاي غادي يقول لك لا راه حنا لقينا طريقه واحده اخرى غيسميه تريبل جيجا تيرا ويقول لك راه احسن من الاخر. دونك كي غادي تشوف لا كومبوزيسيون غادي تلقاها لا ميم ا كيلكو انغريديون بري كيما قلت لكم. ماركتينغ بوين على باخ. غادي ندوز النقطه ديال الناس اللي هما ديابيتيك بحالي. كنلقى بزاف ديال الناس كيسولوني على لا ميثود، يعني كيفاش كندير باش كندير اون بريز دو ماس بلا ما ناثر على لا غليسيمي ديالي والسكر ديالي وداكشي. الحل اللي كندير واللي كاين واللي عارف انا هو انه خص تبدا تعبر وتشيكي لا غليسيمي ديالك اشاك فوا. يعني ما حدك مازال ما عرفتيش الجسم ديالك كيفاش كيتجاوب مع داك لا بريز دو ماس اللي درتيها، يعني كتزيد تدخل الماكله اكثر من ديك لا دوز دانسولين اللي هي عندك مقاده ومصايبها لك الطبيب. ضروري انك خصك تبدا تعبر وتولي تقاد لا دوز ديالك ديال الانسولين، طلعها فيغ يا ميزور شويه بشويه مع الماكله اللي كتزيد تدخلها زياده على داكشي اللي خاصك. هذا هو الحل اللي كاين لا غير. والدراري يعني الناس ديابيتيك بحالي ما تهوروش، بقاش بزاف دابا ديال لي ميساج كنقراهم ديال الناس يقول لي فوالا راه بغيت ندير بريز دو ماس وكل مره كنعبر كنلقى السكر ديالي طالع، حاجه اللي هي عاديه لحقاش ما ادابتيتيش لا دوز ديال الانسولين ديالك بارابور شي اللي زدتي ديال الماكله ديالك. والنصيحه نعطيها لك هي انه تشاور مع الطبيب ديالك قبل ما دير اي شي حاجه. اي حاجه تشاور مع الطبيب ديالك، هو غادي يقد ينصحك وتقول له شنو كاين. ماشي تخاف انك تقول له فوالا شنو غادي دير. الطبيب راه الدور ديالو هو انه ينصحك ويقول لك شنو كاين، ماشي غادي يقطبك ويأنبك ويقول لك لا ولا ولا ولا. فهمتي؟ حقاش الناس كيخافوا انهم يهضروا مع الطبيب ديالهم. راه لمصلحتكم انكم تقولوا ليه شنو كاين، هو راه خدمته، راه كتخلصوا انه يقول لك وينصحك على الحاجه اللي خصك ديرها وخصك ما ديرهاش. اي فوالا باش نسدوا هذا الموضوع هذا غادي نسالي بثلاثه ديال النصائح اللي يمكن لي نعطيها للناس اللي كديروا بريز دو ماس. اول نصيحه ما حد كنهضر على لي ديابيتيك، ايفيتيو انكم تاخذوا لي غينر باسكو شبعانين كربوهيدرات، دونك شبعانين السكر، ايفيتيو انكم تاخذوهم. فوالا بغيتي دير بريز دو ماس حاول انك تعتمد على اكثر على لي سكر لون، يعني اللي كيمشيو شويه في الدم باش ما ديرش دوك لي بيك دانسولين كما كنعاود نقولها. فوالا نصيحه رقم 2، الناس اللي كتبغي دير بريز دو ماس ويحسبوا الميتابوليزم دو باز ديالهم يحاولوا انه ما يجيوش ويطلعوا طريقه كبيره بزاف العدد ديال السعرات الحراريه ديالهم. يحاول انه مثلا الى لقى بانه خاصو في الميتابوليزم دو باز ديالو 2000 كالوري وزاد عليها الكالوري اللي كيحرق في لاصال ولي كالوري اللي كيحرق في وسط النهار، ولقى بانه مثلا وصل 2500 كالوري، ما يحاولش انه يدير شي طلعه خياليه ديال 3500 كالوري ولا 3800 ولا حتى 4000 كالوري. سا سي ريان، غير غادي تهد معدتك وتهد لي زورغان ديالك باسكو لو كور ديالك غادي ياخذ داكشي اللي خاصو في ديك الوقيته، شي الاخر ما غاديش تستنفع منه، عكس غادي تضر راسك. حاول انك تبدا تطلع شويه بشويه، يعني ما حدك كتزيد في الوزن وما حدك كتربي في الميسكل، ما حد الاحتياجات ديالك ديال لي كالوري كيزيدوا باش دير اون بريز دو ماس عقلانيه ونقيه. لاستوس رقم 3، كتوصل لواحد الوقيته كتلقى بانك خاصك واحد العدد كبير ديال السعرات الحراريه، وكتلقى مثلا في الفطور ديالك خاصك مثال 100 غرام ديال الفلوكون دافوان مع 6 ديال البيضات. اكزومبل هذا 6 البيضات، 2 بنانات، ليمونه ولا شي حاجه. الا جيتي تاكل كل حاجه مفرقه صعيب انك تدخلهم كل حاجه مفرقه، فلوكون دافوان بوحدو والبيض بوحدو. هذا حاول انك
تقلب على دي روسيت كاينين سور انترنت، انك دير اون كريب فيها البنان مع الفلوكون دافوار مخلط مع البيض ودير اون كريب وهذا وتاكلها احسن لك. هذه فالاب انك ديرها حتى في الغداء، يعني يمكن لك دير اون اومليت في الغداء ومثلا دير عصير فيه بنانه ولا جوج بنانات مع ليمون وهذا حتى هما راه فيهم لي كالوري، وتزيد معاهم شي حاجه اخرى يعني بحال هكا. العشاء وكذلك كاينين دابا دي شيف ولا دي ريسيت موجودين سور انترنت اللي هي غادي تدخل وتقلب وغادي تلقى بانك فهمتي ما تحتاجش انك تبقى تبزز على راسك الماكله. كاينين دي ميثود اللي دير العواصر ولا دير دي سوب فيهم مجموع كاع دوك لي زانغريديون وتاكلهم دقه واحده. اي فوالا بون اللي بغيت نقول لكم سي كو ما بغيتش نتعمق بزاف في هذا الموضوع ديال البريز دو ماس لحقاش فيه بزاف ما يتقال ما يدار. سوف كو انا كما قلت لكم كنفضل بانه كما كنت قلت في الفلوق اللي فات انني نعلمك كيفاش تصيد وما نعطيكش حوته واجده هكا باش تقلب نتايا وتفهم بالطريقه ديالك وتفهم احسن الا فهمتيها بالطريقه ديالك وتزيد لقدام وتولي كدير لي بروغرام دونطرينمون ديالك بوحدك وتولي تصايب بروغرام ديال بريز دو ماس ديالك بوحدك وبروغرام دو سيش بوحدك. فوالا هذا هو المراد ديالي. جيسبر كو تكونوا استفدتوا شي حاجه. اي فوالا نساوش لايكيو اي ابونيفو بارطاجيو اي ما تنساوش راك فهمتي يعني. تشاو غير لي زامي. الوغ من مورا الموضوع اللي هضرنا عليه اليوم اللي هو ديال لا بريز دو ماس ما قل ودل كيف ديما. لا سيونس ديالنا اليوم غادي تكون ديال اليدين كتاف اي رابيل ديال البيسيبس تريسيبس. وكيف العاده لا سيونس ديالنا كنبداوها بان اشوفمون. غادي نبداوه بلا بولي. يمكننا نديرو هذا الموفمون هذا حتى بلي زالتير مي انا اليوم عززت ندير بلا بولي. الوغ هنايا غادي نسخنوا لي موسكل لي طوندون ديال الروتاتور دو لا كواف. غادي نبداو الموفمون الاولاني غادي نهزو يدينا من التحت للفوق. غادي نحاولوا نديرو 12 ريبيتيسيون اي ديريكتومون من موراها غادي نديرو من اليسار جهه اليمين اي مي غادي نقلبوا يدينا غادي نديرو العكس عاوتاني. الوغ غادي نديرو 12 ريبيتيسيون في كل يد وفي كل موفمون 4 ديال السيريات. كاين بزاف ديال الطرق باش نشوفيو الكتاف ديالنا ما الا قديتو تزيدوا حتى هذا الموفمون هذا باش ايفيتيو ماكسيموم لي بليسور. من موراها غادي ندوزو الموفمون الثاني. يمكن لكم الوغ ديروا هذا الموفمون هذا كو سوا بليلاستيك بحال اللي درت انا باش تكون عندي بلوس دو موبيليتي في الموفمون، ولا يمكن لكم ديروه بخشبه عاديه الباطون عادي سي لو ميم موفمون يمكن لكم ديروه 20 ريبيتيسيون 4 سيري. الوغ من مورا ليشوفمون ديالنا الكتاف ديالنا غادي نخدموهم ان 3 دي يعني قدام الكتاف الوسط ديال الكتاف اي اللور ديال الكتاف. عندهم اللور ديال الكتاف ضعيف والاغلبيه ديال الناس كيكون عندهم اللور ديال الكتاف ضعيف منهم. انا كنبدا باللور ديال الكتاف مي سينو يمكن لكم ديروا الترتيب اللي غادي ندير هنايا ولا ديروا الترتيب اللي تحسوا براسكم مرتاحين فيه. لابارتي الاولى اللي غادي نخدمها هنايا في الكتاف هي القدام ديال الكتاف. الوغ هنا غادي نديرها بلا ماشين يمكن لكم ديروها بلي زالتير ولا بلا باغ. هنا غادي ندير 15 ريبيتيسيون 4 سيري اي غادي وكنطلع في البوا مازالين في القدام ديال الكتاف. غادي نخدم بلي زالتير اليفاسيون فرونتال يعني هنايا شد اون بريز نوتر يعني بحال اللي غادي نخدم بيسبس مارطو. اي يمكن لكم تخدموها حتى اون بروناسيون ولا اون سيبيناسيون يعني يدك كتشوف لتحت ولا يدك كتشوف للفوق ماشي مشكل. ماشي شي فرق ما بين الشدات ديال اليد ماشي شي فرق كبير ما بيناتهم. الريزولطا تقريبا الى لو ميم. تعزلت اني نديرها جالس باش لي موفمون ديال الظهر ما يدخلوش ما نبقاش كنميل اي نخدم نتكونسونطرا على كتافي. 15 ريبيتيسيون 4 سيري وغادي وكنطلع في البوا ديال لي زالتير. لا دوزيام بارتي غادي ندوز ليها هي الوسط ديال الكتاف. الو غادي نبدا هنايا اليفاسيون لاتيرال كيف ما كتشوفوا هنايا عزلت اني نخدمها بهاد لا فاصون. كيف ما قلت لكم كاين بزاف ديال لي مانيير اننا نخدموا هذا الموفمون هذا. انا هذا الموفمون كنلقى فيه راحتي وكنحاول انني نركز مزيان على الجنب ديال الكتاف. لهذا كنشد اي كنميل ومن هز لالتير نحاول ان صبعي الصغير هو اللي نحاول ندير عليه لو بوا ديال لالتير ونهز ونحاول انني ما نطلعش بيدي بزاف باش ما ندخلش الطرابيز في الخدمه ديال الكتاف. المراد ديالنا اننا نركزوا على الجنب ديال الكتاف دونك نيزوليوه او ماكسيموم. غادي نديرو هنايا 12 ريبيتيسيون 4 سيري في كل يد. الموفمون الثاني ديال الوسط الكتاف
غادي نخدموه بلا باغ. كيف ما كتلاحظوا غادي تحاولوا ان لا باغ تشدوها واسعه، ما تشدوهاش ضيقه كيف ما قلت لكم، باش ما تدخلوش عاوتاني هنايا الخدمه ديال الطرابيز. حنا هنايا كنحاولوا نخدموا الوسط ديال الكتاف، يعني نركزوا عليهم او ماكسيموم، نحاولوا نيزوليوه. كيف ما كتشوفوا الموفمون كتهزوا لا باغ تقريبا حتى كيوليو لي كود ديالكم والكتاف ديالكم في نفس المستوى، اي كتعاود تحاول تهبط بشويه. 15 ريبيتيسيون 4 سيري. الوغ كتبقى لينا لا بارتي الاخرى ديال الكتاف اللي هي اللور ديال الكتاف. كيف ما قلت لكم هنا عندنا لو شوا، انا هنايا عزلت انني نخدم عاوتاني بالكابل. دونك هنا كيف ما كتشوفوا الموفمون هو هذا، غادي نديرو فيه حتى هو 15 ريبيتيسيون اي 6 سيري هنايا، لحقاش عندي روتار في اللور ديال الكتاف، يعني غادي ناكد عليه. الموفمون الثاني اللي غادي نخدم تيراج ديال لابولي. هنا عاوتاني كاين بزاف ديال لي ميثود البوزيسيونمون ديال لابولي، كاين اللي كيطلع الفوق، كاين اللي كيحطها في نفس المستوى ديال العينين، كاين اللي تيهبطها شويه لتحت. المهم انه كتحاولوا انكم تخدموا اللور ديال الكتاف. هنا عاوتاني حتى هي 6 سيري دو 15 ريبيتيسيون اي غاديين وكنطلعوا في البوا. دونك هنايا نكونوا سالينا الخدمه ديال الكتاف، يعني خدمنا القدام الوسط واللور ديال الكتاف اون 3 دي. دابا غادي ندوزو الرابيل ديال البيسبس والتريسبس. الوغ اول موفمون غادي ندوز ديال البيسبس هي لا بار دغوات، يعني بار ماشي الاو زد العوجه، بار عاديه، وغادي نحاول ندير بريز شويه ضيقه باش نخدموا الجهه اللي على برا ديال البيسبس بون شارج اللي ما تكونش ثقيله بزاف. 12 ريبيتيسيون. من موراها ديريكتومون التريسبس، يعني غادي نخدم اون سوبر سيت، غنخدم تريسبس بولي اوت بلا باغ دغوات، بريز شويه واسعه بيديا، لا شارج ما تكونش ثقيله بزاف. حنا خدامين اون سوبر سيت اي غادي ندير ما بين بيسبس و تريسبس غادي نحاول ندير 4 سيري. الموفمون الثاني اللي غادي ندير اون سوبر سيت، غادي نبدا الكرسي لاريسكوت، يعني هنا اللي ما كاينش عنده لا ماشين يمكن له يدير بلا باغ او زد ويجلس في الكرسي. هنايا النيت غادي ندير 12 ريبيتيسيون، بوا ما يكونش ثقيل اي ديريكتومون غادي نكومبينيه مع تريسبس، بريز سيري كما كتشوفوا ب 20 مقلوبه 12 ريبيتيسيون، والمجموع ديالهم بجوج يكون 4 سيري، وغادي نطلعوا في البوا. اخر اكزرسيس اللي عندي في البيسبس والتريسبس غنديرهم اون سوبر سيت هما لا باغ او زد مقلوبه. في بلاصه ما نخدم المارطو فضلت انني نخدم بهاد لا فاصون هادي، يعني بلا باغ، حتى هي غادي ندير فيها 12 ريبيتيسيون بوا غادي وكنطلع ونكومبينيها ديريكتومون مع الكيك باك. كيف ما عندكم لو شوا، يا اما ديروها بحالي هنا في لابولي ولا ديروها بالتير، غاديين وكتطلعوا في البوا كيف العاده. الوغ هنايا سالينا الحصه ديال اليدين اليوم، جيسبر كو تكون عجباتكم. اي فوالا ما تنساوش الدراري، بار فراسكم، تشاو.